بكتاب مولانا الجليل لاحت لنا قصص الزمان، عبر وآيات حوت نورا أطل على الجنان. هي سلوة للمؤمنين تلك الحكايا الطاهرات، فيها الأماني سافرات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا بكم أعزائي المشاهدين إلى حلقة جديدة من برنامج حكاية ومغزى. قصة حكاها لنا القرآن في الجزء 26، قصة الجن. ما هي هذه القصة وما هو المغزى منها؟ سنتعرف عليه اليوم بإذن الله عز وجل في ثنايا هذه الحلقة. سنين والنبي صلى الله عليه وسلم يدعو كفار قريش للإسلام، ولكنهم حاربوه وآذوه وفعلوا به الأفاعيل صلوات ربي وسلامه عليه. في يوم من الأيام قرر النبي صلى الله عليه وسلم أن يخرج إلى الطائف، لعله يجب من يستجيب لدعوته صلوات ربي وسلامه عليه. خرج النبي صلى الله عليه وسلم إلى الطائف حتى أتى كبارهم ودعاهم إلى الدين ودعاهم إلى الإسلام وإلى توحيد رب العالمين، ولكنهم قابلوا هذه الدعوة بالسخرية والاستهزاء، وطردوا النبي صلى الله عليه وسلم، وأمروا سفهاهم وصبيانهم أن يقذفوا النبي صلى الله عليه وسلم بالحجارة وأن يلحقوا به الأذى، وفعلوا ما أمروا به. فبدأ هؤلاء السفهاء وهؤلاء الصبيان يقذفون النبي صلى الله عليه وسلم بالحجارة ويرمونه فداه أبي وأمي. هرب النبي صلى الله عليه وسلم وخرج مسرعا من الطائف، فما أفاق صلوات ربي وسلامه عليه إلا في قرن الثعالب. وفي تلك الليلة وقف النبي صلى الله عليه وسلم واقفا بين يدي ربه يناجي الله سبحانه وتعالى، يركع ويسجد لله ويتلو القرآن. وأكرمه الله عز وجل بكرامة أن حضر هذا القيام وهذا الموقف جمع من الجن استمعوا لرسول الله صلى الله عليه وسلم وآمنوا بالله، وذهبوا إلى قومهم دعاة لربهم سبحانه وتعالى. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن، فلما حضروه قالوا أنصتوا، فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء، أولئك في ضلال مبين.
الآن جاء وقت الوقوف على المغزى والمقصد من هذه القصة، قصة الجن وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أول شيء إثبات حقيقة الجن، وأن الرسول صلى الله عليه وسلم أرسل للثقلين وأرسل رحمة للعالمين، وأن الجن هؤلاء مأمورون بعبادة الله عز وجل كما أمرنا. قال الله سبحانه وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. واستجابوا حينما سمعوا كلام الله عز وجل من رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه. لو تلاحظ النبي صلى الله عليه وسلم لما كان في هذا الوادي، فين كان قبل ما يجي هذا الوادي؟ كان في الطائف يدعوهم ولكن طردوه، فولى النبي صلى الله عليه وسلم مدبرا فأغمي عليه لما رموه بالحجارة، فأفاق في هذا الوادي، فلما أفاق قام فتوضأ وصلى. تخيل وادي كذا والنبي صلى الله عليه وسلم يصلي. سمعوا الجن قراءة النبي صلى الله عليه وسلم كادوا يكونون عليه لبدا. فقال الله عز وجل: وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. جو ما في مكان، طلعوا فوق بعض، طلعوا فوق بعض. تأثر الجن، قالوا: إنا سمعنا قرآنا عجبا فما بال الإنسان. الله سبحان الله. قول الله عز وجل عندما قال في سورة الجن: قالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به. آمنوا مباشرة، قالوا آمنا به، سرعة استجابة. وأيضا قوة تأثير القرآن. شوف كيف أثر فيهم القرآن من أول مرة يسمعونه، سمعوا القرآن فلما حضروا قالوا انصتوا، استمعوا بكليتهم، بكل مشاعرهم، بكل أحاسيسهم. أثر فيهم القرآن تأثير عجيب، حتى أنهم آمنوا مباشرة ولم يكتفوا بالإيمان فقط، ذهبوا دعاء إلى قومهم. طيب هذا الآن هذا النبي صلى الله عليه وسلم في حركته للدعوة، هل هذا كيف نستفيد منه في واقعنا الآن؟ لا يا أخي، لما تنظر إلى النبي صلى الله عليه وسلم يحارب في مكة ثم يخرج إلى الطائف ويدعوهم، وهذا يدل على إصرار النبي صلى الله عليه وسلم في تحقيق للهدف، في تبليغه لدين الله عز وجل. ونأخذ من هذا الإصرار والعزيمة على المبادئ وفي تبليغ الرسالة، وحتما سيأتي اليوم اللي ينصرك الله عز وجل ويوفقك الله سبحانه وتعالى لتحقيق أهدافك. برضو من المغازي السفر في الدعوة إلى الله عز وجل. الله أكبر. يعني الإنسان لا يعني يكتفي بمكانه الذي يعيش فيه، بل يسافر. الله عز وجل يقول: قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. والحين ما شاء الله عاد الوسائل التواصل هذه والتكنولوجيا موجودة تخلي مقاطعك تصل إلى تجعلك تسافر في كل مكان. إذا ترجمت بالإنجليزي تسافر إلى إنجلترا وإلى أمريكا وأستراليا وكندا، وإذا ترجمت بالأسباني تسافر إلى أسبانيا وإلى أمريكا اللاتينية والصين، تترجم بالصين وأنت ببيتكم تسافر إلى الصين مباشرة. أيضا في مغزى جميل لكل داعية. لو تلاحظ النبي صلى الله عليه وسلم كان في النهار يدعو وفي الليل يعبد الله عز وجل. فلكل داعي لابد أن يقرن دعوته بعبادة الله عز وجل، يكون له حظ. ها؟ قبل أن تدعو الناس لابد أن تربي نفسك. قبل أن يقول الله عز وجل للنبي صلى الله عليه وسلم: يا أيها المدثر، قال له: يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا. لأنك تدعو الناس، فصعب أنك تدعو الناس بشيء أنت ما تسويه. فالنبي صلى الله عليه وسلم كان في هذا أسوة. يقولون اجعل حياتك أنت أيها الداعية بين قم وقم، قم فأنذر وقم الليل إلا قليلا. الله تدعو إلى الله عز وجل. سبحان الله. جميل. هناك آية تدل على ذلك. الله عز وجل يقول: ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. إيش قال بعدها؟ وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما هي الآية أو الآيات التي استوقفتك في هذا الجزء؟ آيات في هذا الجزء أكررها باستمرار، وهي قول الله عز وجل:
وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. آية استوقفتني في هذا الجزء العظيم. الله عز وجل يقول: أفلا يتدبرون القرآن أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. هذه هي الآيات التي استوقفتهم. يا من تشاهدنا الآن، ما هي الآيات التي استوقفتك في هذا الجزء؟ شاركنا الآن عبر هاشتاج حكاية ومغزى. بهذا أعزائي المشاهدين نصل وإياكم إلى ختام هذه الحلقة، على أمل اللقاء بكم في حلقة جديدة. لكم مني ومن فريق البرنامج أجمل تحية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكتاب مولانا الجليل لاحت لنا قصص الزمان، عبر وآيات حوت نورا أطل على الجنان، هي سلوة للمؤمنين تلك الحكايا